بالعالي باش نعمل كونسلت. كما تعرفوا اليوم باش يكون نقاش منتدى في اطار مشروع اللي بديناه المره الماضيه حول موضوع الانقطاع المدرسي. اليوم باش ناخذوا موضوع العنف ضد النساء والنفاذ للحق في العداله والنفاذ للعداله لاكسي على جوستيس في ولايه جندوبه. باش يكون حاضرين معنا دكتوره ستيفاني بوساد قابلتوها ومعنا فما بعض الجمعيات اللي معناها تعاملت معاهم تعرفت عليهم ناقشت معاهم في اطار البحث اللي قامت به اليوم باش تقدم معناها ملخص حول البحث هذايا اللي باش يصدر قريبا في بوبليكاسيون معناها حول الموضوع المنتدى اليوم العنف ضد النساء. Donc je vais présenter les résultats d'une recherche de terrain que j'ai menée entre octobre 2016 et janvier 2017 à peu près à Jendouba sur la question des femmes et de l'accès à la justice. Je l'avais focalisé même sur la question de la violence envers les femmes. Mais aujourd'hui, puisque le workshop est davantage sur l'accès à la protection sociale, je vais plutôt parler de l'accès à la justice et aussi de l'accès à la protection sociale. Donc c'est une recherche que j'ai menée dans le cadre de l'association Alerte Internationale. Et je remercie en passant tous les gens que j'ai pu rencontrer, dont certaines personnes sont ici. Donc on avait choisi l'accès à la justice. Pourquoi ? Parce que la question de la justice après la Révolution n'est toujours pas une évidence. La question du droit est revenue en force après la Révolution. La Révolution a redonné toute son importance à la thématique du droit envers donc l'État d'avant qui était un État d'injustice. C'est une rhétorique aussi, le droit qui a été réapproprié par la société civile, mais aussi dans le cadre de la nouvelle Constitution. Donc de 2011 à 2014, on avait quand même un débat social focalisé sur cette constitution, donc focalisé sur la question du droit. Mais on se rend compte que dans certains gouvernorats marginalisés notamment, comme Jendouba, la réalité de l'accès au droit est en fait quelque chose d'assez théorique. C'est-à-dire finalement il y a beaucoup de difficultés et c'est même l'accès à la justice est même quasiment parfois impossible pour certaines catégories de femmes marginalisées. Et pour d'autres femmes moins marginalisées, c'est un accès très partiel à la justice. Stéphanie, merci pour la présentation. عندكم إضافات أو تضمين توضيحات اللي قدمته أو أي شيء تحبوا خاصة الإضافات لأنه أنتم تخدموا اللي فهموا اللي كلكم منظمين مجتمع مدني في جندوبة معناها الإكسبرتيز دو الإكسبرتيز. دونك لو ثم من دي زانيكدوت اللي تحبوا تضيفوهم مرحبا بكم. هو شو المشكلة؟ المشكلة هو انه معناها نسبة كبيرة من الفتيات عندهم وفنانة يمشيوا عاملات منازل معينات منازل معناها من 8 سنين حتى ب 15 و16 و17 و18 مازال ووقت اللي يمشيوا هما تكونوا صفات حالة معناها انا ستيفاني حكيت على معناها كاد سويسيد انا نعرف شكون اللي بالحق معناها سويسيدي يكون فيه واكثر من هكاك معناها احنا عندنا علاش قلت لك انا في عندهم معناها مصيبة كبيرة بالحق معناها وفي كل معناها مجال نحكيو فيه الموضوع هذا. دونك تمشي ويصير لها اللي يصير ومعناها ما توصلش معناها باش تمشي تشكيل. نحب نحكي على التحرش الجنسي هذايا اني معناها برشا في جندوبه بنايم معناها توصل تحبل مثلا اللغه نتاعنا العربيه معناها توصل تحبل وان الاهل نتاعها معناها يفيقوا يمشيو اهلها الحاكم انها هي منها تزيد هي تسمى هي المطلوبه وش بيك يسكتي وفي نفس الوقت الاشخاص هذوكم يعطيو رشوه ومعناها ما تحت من القضيه نتاعهم معناها ما توصلش للعداله وما ياخذوش البول يبعث بنت يقول لك يعني ما نجيش باش نصرف وندير شنو نخليها من القرايه باش تمشي تخدم علاش ما نحاولوش نلقوا حل يعني فهمتني امور كي نحنا نعرفش كي يقول لك باش يعني مش باش تخدم عليا شكون باش يصرف وندير شنو علاش ما نحاولوش هو نشوفوا له حل وهو باش ما يجيش باش يتسبب. دونك انت توا تحكي على الجذور نتاع الاشكاليه اللي انت تتصورها العائله وخاصه البو كيف تحل مشاكل البو باش تنقص من المشكل. بون ايدي وغادي نزيدو نحكيو فيها في اللي جروب. الثانيه هذه خدمت عليها الانظمه السياسيه اللي تعدت في تونس ان المراه اللي البوست نتاعها سونسيبل كما المحاكم وكما القضاء
اكسيسيبل في الدوله ما تمش فيها من الفاكتور قام، تم الفاكتور قام. شكون خدم عليها؟ هذه خدمت عليها الانظمه السياسيه السابقه. احنا الدستور التونسي تو يقول 50-50%. اسكو المراه فريمون موجوده ب 50%؟ دور المرأة في جندوبة هو دور غير مرئي. دورها هي قائمة على كاهلها كل الأسر الموجودة لهنا، سواء في دبرقة، العين دراهم، الفرنانة، الغرديماو، البوسالم والمناطق الفلاحية. أنا باش نقوم بمداخلة حول واقع النساء في القطاعات الهشة بولاية جندوبة وكيفية الوصول للخدمات والانتفاع بالخدمات الصحية. الحقيقة يعني النساء اللي يعيشوا واقع مهمش في ولاية جندوبة في ولاية ككل، يعني بالأنماط العمل الموجودة والقطاعات الهشة، هم يعانيوا من عدم الإمكانية للولوج إلى الخدمات الصحية، بالرغم أنها التشريعات والقوانين والخدمات الصحية الموجهة للمرأة هي في صالحها. يعني دونك ثم صعوبة في الولوج إلى الخدمات الصحية والانتفاع بها. لي زوبستاكل هو الوقت، خاطر هما العمل نتاعهم يتطلب منهم باش يكونوا من السادسة صباحا إلى الثالثة بعد الزوال متواجدات يعني في مكان العمل، وعادة المراكز الصحية في الأوقات هذيك هي تبدأ متاحة، يعني بعد الأوقات هذه باش تلقى الخدمات الاستعجالية اللي هي ما تقدمش للمرأة اللي عندها إشكاليات ولا اللي هي ترغب إنها تتقصى على حاجات معينة ولا خدمات بريفنتيف، يعني خدمات وقائية. دونك خاصة عدم التواجد في الوقت هذاك، وهي المرأة في حد ذاتها احنا ساعات نقوموا بحملات ميدانية ونمشيو على عين مكان في الحقول، هي تحبذ انها تقوم بالدور نتاعها باش تجني ربح مالي على انها تمشي تعمل مثلا عيادة للتقصي والا باش تطمئن على صحتها. الحاجة اللي لازمها توفر أول حاجة في المرأة إنها باش تاخذ بطاقة علاج مجاني يلزمها تكون فاقدة للسنة. معناها كيف معناها فاقدة للسنة؟ معناها يا إما الزوج متوفي وإلا مطلقة، وسيرتو كي نقول مطلقة لهنا مطلقة وماهيش ماخذة حقوقها بالنسبة للنفقة. معناها خاطر المرأة اللي عندها نفقة ليها هي والأولاد تسمى عندها مورد رزق. والا الزوج مفارق هذه اونتر كيمي، على خاطر من بعد نحكوا عليها مفارق، خاطر نلقوا فيها في برشا صعوبات. ساعات الراجل يجي تكثر عليه الصغار يعمل لك يهز ويخليك، ولا الاعباء ولا الواحد. هذا الشرط الاول. الشرط الثاني انه مثلا عدم القدره على العمل او تعاطي او اي نشاط مهني. شنو باش نعملوا اليوم في الجروب تاعكم انتوما؟ جروب معناها دو ريفليكسيون، معناها مجموعه تفكير باش تحضروا الخدمه الجايه نتاعكم، بما معناه باش تحضروا توصيات للجروب نتاع المناصره. الاكيبات باش نسميهم الفريق فراوله والرمان، اليوم هذوما هما لي جروب اللي عندنا. دونك جروب الفريز باش يخدم على كيف تكون الخدمات الصحية المقدمة أكثر ملائمة لظروف النساء العاملات، والجروب الثاني هو الرمان كيف نضمن تغطية صحية واجتماعية للنساء في العمل ولا عند العمل طبعا ديما نحكيو في المجال الريفي. الرمان الثاني معروف. تم النقاش حوالين الخدمات الصحية الموفرة، صعوبة وصول السيدات للخدمات اللي توفرها الحكومة، الآليات اللي ممكن احنا نشتغل عليها بتحسين الأكسيل للنساء خاصة الريفيات، لأنه اكتشفنا أن هناك صعوبة أكثر لوصولهم لخدمات قد تكون مقدمة للحكومة أو في نقص في بعض الأوجه. وبالتالي اليوم الأولاني هو كان يوم مخصص للتشخيص الحالة، تشخيص من الجمعيات، كان في مجموعة من المندوبين ديوان الأسرة والمرأة كانوا موجودين للنقاش حوالين ما يتم تقديمه ورؤية الجمعيات ورؤية النساء بشكل أخص. واليوم هو يوم للتوصيات وصياغة التوصيات اللي احنا هنخرج بيها. هيكون في لقاء تاني
الشهر الجاي في شهر مارس، اللي هو خلاص احنا في مارس، للنقاش اكثر حوالين خطة عمل مع مجموعة من الجمعيات المهتمة بالامكانيات المتاحة، ايه الاوجه اللي احنا نقدر ندفع باتجاه تطبيق هذه المخرجات. اما قولوا لي انتم باش قاعدين تكتبوا باش نسطحوا شويه، اعطيني حاجه ولا زوز. كنا على التوعية والتنسيق عمل على توعية المسؤولين. تقريبا الخدمات التواصل الصحية لعين المكان، لفرق باختصاص وممرضات. معناها هذه ماهيش توصيات للحكومة ولا للبلدية، هذه توصيات لكم انتم كجمعيات باش تعملوا المرة الجاية. مثلا العمل على توعية الشرطة أو مطالبة وزارة الداخلية بتطبيق القوانين، مطالبة وزارة الصحة، فهمتني؟ هذوما هما التوصيات اللي لازم تحطوهم.